السلام عليكم خياتي، اهلا ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. راح يكون على شكل فيديو تحدي اذا نقدر ندير اللوندو من الغدوه ان شاء الله. ربي يوفقنا نحطوه نديرو الفيديو. ما حاش نبارطاجيه معكم الطريقه لانكم طريقه حتشوفوها شفتوها في الفيديوهات السابقه، فقط هو فيديو تحدي. شوفوا واش درتما كي ما يكونوش عندك الخيوط، تكون عندك برك لاباز. وهادوما انا نخدمهم، هي ما تخدمهم لي نشري لها القماش برك وهي تخدمهم لي في الدار، تخدم لي بالزايد اشاك فوا. ويكون عندك كالكو شوت. دونك فوالا، عندي لو غري سوري، لو غري كلير، لو بلو والبلون. نشوفوا كيفاش نماريوهم، نشوفوا كيفاش نديروا. اذا درت حاجه جديده حندير لكم الفيديو. البنات اذا كنتوا اول مره تشاهدوني في القناه، ما عليكم الا ديروا لايك وابوني وفعلوا الجرس باش يلحقكم جميع جديد الفيديوهات تاعي. دونك البنات انا نبدا نشوف ديجا كيفاش نماري لا كولور ونبدا نخدم بهم ونوري لكم اشاك فوا لي زيتاب ونقول لكم شحال الساعه. دوكا الساعه شحال الساعه دوكا اي 6 اي 7 غير 20. دونك نشوفوه منا الليل اذا نقدر نكملو ولا لا. فوالا البنات، دونك اشاك فوا نقول لكم شحال درت فيه. نتلاقاو. فوالا البنات، بون الساعه اكزاكتومون راهي 28. دونك جاتني دي زيدي هكذا هاوليك واش خدمت له هنايا. فوالا هاوليك ان شاء الله يبان لكم برك. دونك جي في درت لو غري كلار اللي كان قاعد لي من لوندو السابق. دونك ودرت لو غري فونسي تاني كانوا قعدوا لي من لوندو. دونك سي دي كوموند دي جبت بزياده، ما علينا. كاينين اللي جبت بزياده، كاينين اللي قعدوا لي شوت. دونك هنا راح درت السطر الاول نورمال، وهنا راح ندير دي ماي سيري. درت دي ماي سيري، ما على باليش ولا يبان لكم الموتيف. دونك كي ندير زوج ماي سيري، الثالثه ما نديرش فوق لا ماي سيري غري في سوري، ندير فوق لو غري كلار. تما يجيكم هذا لو ديغرادي. نعاود لكم هاي لك اون ماي سيري فوق لا ماي سيري كيما موالفين داخل حرف في. نديرو دي ماي سيري تاعنا هاوليك. دونك لا تروازيام الثالثه راح ما نديروهاش فوق لا غري سوري، باغ كونطخ راح نديروها فوق لو غري كلار. هاوليك هاي لي كيفاش. فوالا دونك هنايا ندير نورمال. هنا سييت نكون في الوسط وادرجت البلون. راح نشوفوا على فلافان ادرجت البلون. دونك نشوفوه هنا درت 10 غرز حشو بالابيض. دونك هنا راح ندخل البلون ولا الابيض. لاحظوا معايا. فوالا لاحظوا البنات الخيوطه هذو كيفاش درتهم اون فات ما بين هامليك. دونك راني ندير في الغرز حشو ونخبي ايضا في لو غري هذاك لو غري ولو بلون تاعي. فوالا راني ندير غرز حشو فوق غرز حشو. دونك درت راح ندير سطرين ب10، حندير سطرين ب10. فوالا هامليك. لو بلون شويه رقيق، انا جو كونساي با هذايا، جو كونساي با مي كي ندير دي موتيف برك فيه دونك ما حاش يدير لي في الحساب. سينو خدموا على زوج، انا ما حبيتش نخدموا على زوج يجيني خشين باغابوغ الاخرين. دونك هذه هي هامليك. هنا لاحظوا معايا راح نقطع الخيط. فوالا راح نرجع لو غري تاعي ندير غرز حشو هامليك. فوالا البنات طولت شويه باسكو صليت تعشيت. ان فات مازال ما تعشيتش مي صليت كامل. فوالا وكنت مع الناس يهضروا معايا الماسنجر ما قدرتش ما نريبوندي لهمش. فوالا دونك انا نكمل هذا السطر عادي كيما راكم تشوفوا زوج غرز حشو كامل. نتلاقاو في السطر المقبل. فوالا البنات راني كملت، رحت بريباريت حليب شوكولا. فوالا دونك راني كملت
درت السطر الموالي اللي كنت قلت لكم عليه، درت فقط غرز حشوه عاديه. لاحظوا معايا غرز فوق غرز حشوه عاديه. هنايا خليت زوج لي ماي دو ماي سيغي. هنا راح ندرجوا الابيض نزيدوا له على 10 اللي كانوا، راح نزيدوا زوج في كل جهه. دونك كل جهه راح نزيدوا زوج، وحده زوج. ورايحين نديروا نكمل ندير غرز حشو عاديه فوق غرز حشو البيضاء. دونك en même temps نجيب لو غري الخيط الغري معايا. فوالا هي غرز حشو عاديه. دونك قلت لكم راح نديروا نزيدوا زوج، يعني راح نزيدوا 4 في هذا السطر، راح نزيدوا 4 غرز حشو. فوالا كملت. هايليك كالعاده راح نقطع الخيط. هاوليك راح نقطع الخيط، راح ندرج نعاود نرجع لو غري تاعي. راح نخدم غرز حشوه عاديه. هنايا البنات راح نديرو بهذا الحساب 4 اسطر، راح نديرو بهذا الحساب 4 اسطر. ندير 4 اسطر ونعاودو نتلاقاو. البنات هاوليك هنا ما كملتش فهمتكم. المهم بعد ما طلع 3 برك، هنا طلع 3. ومن بعد درت تناقص زوج في كل جهة، وزدت سطر اخر تناقص زوج في كل جهة. هاوليك دونك هنا كملت. طلعت كالعادة شحال الاسطر اللي تحبوهم، شحال الاسطر اللي تشوفوهم. هاوليك مازال ما كملتوش البنات، مازال لي برك الشابو. هاي 11:20 تاع الليل، هو لازم نوضع 5 تاع الصباح. دونك نسي نكمل الماكسيموم. فوالا البنات هاوليك درت لي يدين. دونك هادو مازال نديكوريهم. وندير القبعه البنات بالازرق، راح نديرها بالازرق ان شاء الله. دونك هاوليك فوالا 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 فوالا. مازال قعدت لي لابوبين ما كملتليش لو غري كيما وريتها لكم. دوك في الاخير نوريكم واش قعد لي كامل واش فضل لي. دونك هنا نبداو القبعه البنات. شحال اسطر درت؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. درت 17 سطر. هاوليك هنا راح نديكوريوهم بعد نشوفوهم ان شاء الله هنا اعجابكم. دونك البنات انا نكملو ونعاودو نتلاقاو. فوالا البنات راهي 12 خدمت وليت 11:52 هذا وين رجعت. البارح خدمت حتى الوحده تاع الصباح، نقولوا الوحده غير خاطر وجعوني يديا. دونك حبست. هاوليك واش درت فيها. هاوليك دونك ما قعدليش بزاف باش نغلقوا. دونك انا نكملوا ونشوفوا المراحل الاخيره ونشوفوا في الاخير وقولوا لي ما عندي منا الزوج جي لا كليونت به. دونك اسك راح نديرها ولا لا. عييت ميته بلايا من الصباح اون ريتار سيتي جوست. دونك فوالا نتلاقاو ومن بعد قولوا لي ونشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. بون البنات راني كملت بخاص كملت. ها قعدت لغا لا فينيسيون اي 12:30 مي مازال ما تغديتش غدا، مازال ما تغديناش. دونك حبيت تشوفوا برك هادي كيفاش جاتني الحساب. لاحظوا معايا. هاوليك لاحظوا كيفاش جات. فوالا لاحظوا معايا. هاوليك مازال نكملها برك لا فينيسيون، نكملها برك لا فينيسيون نعاود نرجع لكم. هاولي كيفاش غلقتها هنايا. ما خيطتهاش خوتي، ما خيطتهاش، خدمتها برك بالكروشيه كيما خدمت اللون احمر. طلعت الحساب برك ودرتو. هاوليك دونك البنات انا نكمل لا فينيسيون باذن الله. لا فينيسيون هي اللي تشد اليد.
دونك باذن الله راح نشوفوه كامل مع لافان. ويا البنات اذا عجبكم هاد الفيديوهات من التحديات انا راح نديرها لكم ونقول لكم في العماله فاش شديت فيها اكزاكتومون وقت. هاوليك فوالا خياتي فينالمون كملتو. فوالا راني كملتو البنات. الساعه اكزاكتومون 13h34. ما على باليش ولا تبان لكم هاي ساعتين غير 25. دونك كملتو في الوقت اكزاكتومون في الوقت. هاوليك نوريه لكم. هاوليك البنات لاحظوا معايا كيفاش درتلو هنايا. الفكره جبتها من هاديه دونك نخليها لكم الفكره في لافان نخلي لكم لا فوتو. هاوليك كيفاش جاتني. فوالا هاي ديك الفكره اللي درتها له. فوالا لاحظوا معايا دونك سي كومين نونورس ابليكيتها. لو دوزيام سي التابي كنت كملتو البارح ما صورتوش. فوالا اي سون ماريي فريمون لي كولور. هاوليك البنات لاحظوا معايا هنا درتلو برك حاجه لقيتها في الدار دونك هذا واش كاين. دونك سي جوست ان بابيون. فوالا البنات خرج ترو بو عجبني سورتو لو نونورس. جي ترو ادوري لو نونورس البنات. بون البنات واش رايكم قافزه ولا ماشي قافزه؟ صحه. دونك اذا كنتوا اول مره تشاهدوني في القناه نقول لكم البنات ما عليكم الا ديروا لي ابوني تفعلوا الجرس وما تنساوش لايك والكومنتير تاعكم تعليقاتكم الايجابيه والسلبيه مرحبا بهم اللي تحفزني حقا. البنات واش رايكم ندير لكم فيديو عليه؟ دونك نحط لكم لا فوتو في اليوتيوب وقولوا لي اذا حبيتوا تشوفوا فيديو تحدي ولا لا اذا حبيتوا تشوفوا في العلاقه ولا لا. هاوليك البنات دونك ماليا نقول لكم وعليكم السلام. بون عاودت رجعت لكم البنات بعد ما غلفتوه حطيت له هذه اللوغو تاع سلمى اكسسوار هامليك. دونك هاوليك كيفاش غلفتوه كامل ما قعدلاش بزاف وجهي تبداه. فوالا راح نحط لكم وصله هنايا تاني. دونك البنات اسمحوا لي. دونك البنات واش قعد لي في لو بلو هاي ليك لا بوبين اللي قعدت لي في لو بلو نوي هذا واش قعد لي. لو غري تالمون كان برسك نقدروا نقولوا خدمنا اون بوبين نقولوا 900 غرام هكذا 900 غرام هذه برسك 100 غرام. والبلون قعد لي فضلي. دونك لو بلون قلت لكم ماشي حاجه دونك ما خدمناش به. شوفوا لاحظوا معايا دونك لو بلو نوي برسك كبه غير لا كابوش برك غير القبعه كان تاع هاديه اللي خدمت بها. سينو سي خدمت بهم هادوما تاني. دونك كيما راكم شوفوهم خدمتهم بلو نوي الفوم وكامل هاوليك. دونك البنات ترو ادوري عجبتني ليدي عجبتني واش درت عجبتني ابتكاري. نتوما تاني خليو لي الا عجبتكم الا عجبوكم هاد لي فيديو عجبوكم الاختراعات ولا الخرطي تاعي راح نقول الخرطي. بون خرطنا الحمد لله ربي يسلكها على خير. نقول لكم البنات ما تنساوش ديروا لي ابوني جيم وبارطاجي لو ماكسيموم لا فيديو باش نزيد نشارككم فيديوهات واحده اخرين. نقول لكم البنات نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. فوالا البنات بون الساعه اكزاكتومون راهي 28. دونك جاتني دي زيدي هكذا هاوليك واش خدمت له هنايا. فوالا هاوليك ان شاء الله يبان لكم برك. دونك جي في درت لو غري كلار اللي كان قاعد لي من لوندو السابق. دونك ودرت لو غري فونسي تاني كانوا قعدوا لي من لوندو. دونك سي دي كوموند دي جبت بزياده
ما علينا. كاينين اللي جبت بزياده، كاينين اللي قعدوا لي شوت. دونك هنا راح درت السطر الاول نورمال، وهنا راح ندير دي ماي سيغي. درت دي ماي سيغي، ما على باليش ولا يبان لكم الموتيف. دونك كي ندير زوج ماي سيغي، الثالثه ما نديرش فوق لا ماي سيغي غري في سوري، ندير فوق لو غري كلير، تما يجيكم هذا لو ديغرادي. نعاود لكم، هاي لك اون ماي سيغي فوق لا ماي سيغي كيما موالفين داخل حرف في، نديرو دي ماي سيغي تاعنا. ها لك. دونك لا تروازيام الثالثه راح ما نديروهاش فوق لا غري سوري، باغ كونطخ راح نديروها فوق لو غري كلير. هامليك هاي لي كيفاش. فوالا. دونك هنايا ندير نورمال. هنا سييت نكون في الوسط وادرجت البلون، راح نشوفوا على في لافان ادرجت البلون. دونك نشوفوا هنا درت 10 غرز حشو بالابيض. دونك هنا راح ندخل البلون ولا الابيض، لاحظوا معايا. فوالا لاحظوا البنات الخيوطه هذو كيفاش درتهم اون فات ما بين هامليك. دونك راني ندير في الغرز حشو ونخبي ايضا في لو غري هذاك لو غري و لو بلون تاعي. فوالا راني ندير غرز حشو فوق غرز حشو. دونك درت راح ندير سطرين ب10، حندير سطرين ب10. فوالا. هامليك لو بلون شويه رقيق، انا جو كونساي با هذايا، جو كونساي با مي كي ندير دي موتيف برك فيه، دونك ما حاش يدير لي في الحساب. سينو خدموا على زوج، انا ما حبيتش نخدموا على زوج يجيني خشين باغابور الاخرين. دونك هذه هي. هامليك هنا لاحظوا معايا راح نقطع الخيط. فوالا راح نرجع لو غري تاعي ندير غرز حشو. هامليك. فوالا البنات طولت شويه باسكو صليت تعشيت، ان فات مازال ما تعشيتش مي صليت كامل. فوالا وكنت مع الناس يهضروا معايا الماسنجر ما قدرتش ما نريبوندي لهمش. فوالا دونك انا نكمل هذا السطر عادي كيما راكم تشوفوا، زوج غرز حشو كامل. نتلاقاو في السطر المقبل. فوالا البنات راني كملت، رحت بريباريت حليب شوكولا. فوالا دونك راني كملت، درت السطر الموالي اللي كنت قلت لكم عليه. درت فقط غرز حشوه عاديه، لاحظوا معايا غرز فوق غرز حشوه عاديه. هنايا خليت زوج لي ماي دو ماي سيغي. هنا راح ندرجو الابيض نزيدوا له على 10 اللي كانوا، راح نزيدوا زوج في كل جهه. دونك كل جهه راح نزيدوا زوج، وحده زوج. ورايحين نديرو نكمل ندير غرز حشو عاديه فوق غرز حشو البيضاء. دونك ان ميم طون نجيب لو غري الخيط الغري معايا. فوالا هي غرز حشو عاديه. دونك قلت لكم رايحين نديرو نزيدو زوج، يعني راح نزيدو 4 في هاد السطر، راح نزيدو 4 غرز حشو. فوالا كملت. هايليك كالعاده راح نقطع الخيط. هاوليك راح نقطع الخيط، راح ندرج نعاود نرجع لو غري تاعي، راح نخدم غرز حشوه عاديه. هنايا البنات راح نديرو بهذا الحساب 4 اسطر، راح نديرو بهذا الحساب 4 اسطر. ندير 4 اسطر ونعاودو نتلاقاو. بون البنات راني كملت بخاص كملتها، قعدت غير لا فينيسيون اي 12:30 مي مازال ما تغديتش، غدا مازال ما غديناش. دونك حبيت تشوفوا برك هذه كيفاش جاتني الحساب. لاحظوا معايا هاوليك، لاحظوا كيفاش جات. فوالا لاحظوا معايا هاوليك. مازال نكملها برك لا فينيسيون، نكملها برك لا فينيسيون نعاود نرجع لكم. هاوليك كيفاش غلقتها هنايا، ما خيطتهاش خاوتي.
مخيتهاش، خدمتها برك بالكروشي كيما خدمت اللوندو حمر، طلعت الحساب برك ودرتو هاوليك. دونك البنات انا نكمل لا فينيسيون باذن الله. لا فينيسيون هي اللي تشد اليد، دونك باذن الله راح نشوفوه كامل مع لا فام. ويا البنات اذا عجبكم هاد الفيديوهات من التحديات انا راح نديرها لكم ونقول لكم في العماله فاش شديت فيها اكزاكتومون وقت. بون عاودت رجعت لكم البنات بعد ما غلفتوه، حطيت له هذه اللوغو تاع سلمى اكسسوار هامليك. دونك هاوليك كيفاش غلفتوه كامل، ما قعدلاش بزاف وجهي تبداه. فوالا راح نحط لكم وصله هنايا تاني. دونك البنات سمحوا لي، دونك البنات واش قعد لي في لو بلو، هاي ليك لا بوبين اللي قعدت لي في لو بلو نوي، هذا واش قعد لي. لو غري تالمون كان برسك نقدروا نقولوا خدمنا اون بوبين نقولوا 900 غرام هكذا، 900 غرام هذه برسك 100 غرام. والبلون قعد لي فضلي. دونك لو بلون قلت لكم ماشي حاجه، دونك ما خدمناش به. شوفوا لاحظوا معايا، دونك لو بلو نوي برسك كبه، غير لا كابوش برك، غير القبعه كان تاع هاديه اللي خدمت بها. سينو سي خدمت بهم هادوما تاني. دونك كيما راكم تشوفوهم خدمتهم بلو نويل فوم وكامل هاوليك. دونك البنات 3 دوغي عجبتني ليدي، عجبتني واش درت، عجبتني ابتكاري. نتوما تاني خليو لي الا عجبتكم، الا عجبكم هاد لي فيديو عجبكم الاختراعات ولا الخرطي تاعي، راح نقول الخرطي بون خرطنا الحمد لله ربي يسلكها على خير. نقول لكم البنات ما تنساوش ديروا لي ابوني جيم وبارطاجي لو ماكسيموم لا فيديو باش نزيد نشارككم فيديوهات واحده اخرين. نقول لكم البنات نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.